Torpillé les lois de la République. Il les a torpillées. وعفس على القوانين وعفس على الدستور وعفس على الدستور. و خلطة قد الجبل، خلطة قد الجبل. إذا كان راتب وراجل بأتم معنى الكلمة، أما مسؤول يدير خلطة يقدر يصلحها إذا دار خلطة. إذا تحب تصلحها يا مدرسي اللي راك دير في البلاد في الهوية، تنجم تصلح الخلطة تاعك. نعطيك نصيحة لله، نصيحة لله. أما تجيب خت بوتفليقة مرة مليحة والله يذكرها بالخير إن شاء الله، ولا تجيب les médecins هذول، ولا كلموني أنا رفيق في السلاح بوتفليقة. صلح خلاطو. Il déclare vacances de pouvoir. Il y a vacances de pouvoir depuis la maladie de Bouteflika. إذا ما عندوش الشجاعة اللازمة باه يديكلاري la vacance de pouvoir، رجعوني للداخل الوطني واحد الشهر ندير لكم l'Algérie sur rail.